السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدين قناة هاوي أسلحة، حبايبي، اليوم بصراحة حبيت أسوي لكم هذا الفيديو، أشوفكم هاي العارضة، يعني سويتها للأسلحة مالتي، بعض الأسلحة خليتها بيها. شوفوا شلون ترتيب حلو، يعني تقدر تسويها بالبيت. شوف هذا الترتيب، تعلق بيها أسلحتك. شوف هي عبارة عن هذه بيها ماسكات اثنين، ها تقدر يعني تسويها بطريقة، تقدر بالخشب أو بالحديد، كيفك تعلق بيها الأسلحة الخاصة مالتك وتحفظها وهم تتفرج عليها، وهم من يصير لك مجال فراغ يعني تنظفهن تلهي بيهن. هسه أنا من يصير عندي فراغ يعني أطلع قطعة من عندهن أظل أنظف بيهن، هاي من غير نظامهن طبعا. هاي شوفوا، تحياتي لكم حبايبي.